اختي هادشي راه ما يمكنش. حنا اختي راه في الجهاد، حنا اختي راه كنديروا الجهاد، حنا راه خصنا الاجر يكون double في الصيام. والله الا خصنا الاجر يكون double في الصيام. الكوزينة بعدا ما فهمتهاش. انا تنقول لهم واش انا فيا شي عيشه من دوك عويشات الروبالات؟ حيت راه ما يمكنش. راه من نهار عقلت على راسي، قبل كاع ملي كنت مزوجه، الدار نجمعها بالليل كتصبح ليا بالنهار كتشطح. شكون اللي كيرونها في الليل؟ الله اعلم. بناتي كنمشي نتاكد بعينيا وبرجليا وبودنيا، تنعسهم انا بيدي وكنعرفهم راه ناعسين، ولكن كنعس الدار مجموعة كنفيق كنلقاها واقفة كتشطح، وانا جمعتها بيدي. زعما ما جمعها ليا حد، ما قال ليا حد، ما ضحك عليا حد، ما تفلى عليا حد. واش حتى نتوما في حالي؟ ايوا ملي كيجي سيدنا رمضان النهار الاول كنقولوا ما كاين باس، ديك اللهفه وديك اللهطه ديال اللي كتجينا في النهار الاول كنبداو نتشحاو، بغينا هادي بغينا هادي بغينا هادي، الساعة مورا الفطار تنصدقوا نادمين. اختي راه هادشي بزاف، هادشي اللي كنعيشو فيه حنا العيالات اختي راه بزاف. ها انا دابا عايشه غير انا وبناتي، ولكن انا اصلا يعني واخا مر الطلاق بقات حياتي هي هذيك، يعني الطلاق ما بدل فيا والو، بقيت هي حياتي هي هذيك، سكينة هي هذيك، الدار، الطياب، الشهيوات، كلشي كيف ما انا، راه انا هي انا. تمارة تنادي. وك وك عباد الله، كنفيقوا ومني كنفيقوا حنا بحال ال prise، بحال ما عرفتش، واصلا كنعسوا وكنشبعوا نعاس وكنفيقوا واكلين العصا مدقدقين. انا راه رجلي مابقيتش كنقدر نحطهم، كنفيق نلقى يديا منفوخين. واش كنت كندابز بالليل كنصرفق في عباد الله؟ واش كنت كنلعب ال combat انا وشي حد؟ واش كنت؟ الله اعلم. انا اختي كنعس في الشكل ياك تيقول لك النعاس الواحد كيرتاح فيه. لا اختي، انا راه ما بقيتش كنشوف داك النعاس كنرتاح فيه. انا كنعس باش كنفيق مدقدقه، باش كنفيق يديا منفوخين كيعقروني، باش كنفيق رجليا ضاريني، باش كنفيق راسي مخربق، باش كنفيق الذاكرة عندي مفقوده، باش كنفيق تلقى ديك الدار اللي انا بيتها في الليل متوله باش الصباح الصباح بحال داكشي ديال الافلام التركيه. ونفيقت انا ونهز peignoir ي ونمشيت انايا للدوش ونغسل وجهي، ويبان لك الدوش مطرق ومتول، كل حاجة محطوطة في بلاصتها. بغي انا كنتخايل، انا راه كنتخايل ديك الافلام التركية وداك الشيء اللي كنشوفو تما كنطبقوه في الحياة الواقعيه. ولكن اختي انا واقيلا فيا عويشات الروبالات، انا واقيلا.